اجيناكم من ماركة نيو UX. هاي الماركة من المعروفة عندكم بالعراق حاليا، ها ماركة راقية كلش راقية، ومثل ما تشوفون الاسعار غالية، بس اتصور اللي عندكم اغلب اضعاف اللي موجود عندكم. مثل عندكم هسه هاي موجودة سعرها $17، هاي بها هالالوان تشوفونها زين، فيها هذا شيء ثاني يختلف اللون، هذا اللون بعد يختلف. هاي سعرها $20 بهاي الالوان. هذا مال احمر شفاه تشوفونه. هذا هم سعره $4 حسب السعر مالته. هذا سعره $7، هم احمر شفاه. كل الالوان موجوده، كل هاي سعرها $14، $15. تشوفون بيها كل الالوان حسب الارقام مالتها. هاي 2، هاي 1. هاي هم عندنا، هاي number 1، هاي number 1، هاي كل موجود. هذا عندنا هم. هاي سعرها $11، سعرها 11 $12. هذا هاي 10، شوي غالية هي هاي. هاي الماركة الثانية جيناها هم تشوفون هذا الوجه.